الزهري يأتي بشيء اسمه البلاغات، طيب، أو الإدراجات، يدرج شيئا من غير حديث النبي صلى الله عليه وسلم. وأضرب لهذا مثالا قبل أن ندخل في هذا الموضوع. روى الإمام البخاري الحديث المشهور حديث بدء الوحي عن عائشة رضي الله عنها، وهو من رواية الزهري كذلك رحمه الله تعالى. فكان من ضمن هذا الحديث أن عائشة قالت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم: فكان يتحنث في غار حراء. فالزهري وهو يروي الحديث للناس قال: والتحنث التعبد، يعني يريد أن يبين معنى قول عائشة رضي الله عنها: وكان يتحنث في غار حراء الليالي ذوات العدد. يتحنث، ما معنى يتحنث؟ الزهري أراد أن يبين هذا المعنى فقال: والتحنث التعبد. فرواة الحديث عن الزهري الذين سمعوه كتبوا هذا عنه وحفظوه عنه، فبعضهم ظن أن هذا من كلام عائشة، وبعضهم فهم أن هذا من كلام الزهري. فهذه الكلمات التي أضافها الزهري هذه تسمى إيش؟ إدراج، يعني أدرج الزهري تفسيرا وبيانا في أثناء ذكره للحديث. وهذا هو الذي حصل في محاولة الانتحار التي ذكرت. وإذا قال الإمام ابن حجر رحمه الله تبارك وتعالى عن هذه الرواية، وهي أذكرها الآن، يقول: ذكر القصة الطويلة في بداية الدعوة النبي صلى الله عليه وسلم، يقول: حتى حزن النبي صلى الله عليه وسلم فيما بلغنا حزنا غدا منه مرارا كي يتردى من رؤوس شواهق الجبال. ولننتبه إلى قوله: حتى حزن النبي صلى الله عليه وسلم فيما بلغنا، فيما بلغنا، وهذه تسمى إيش؟ بالبلاغات. وإذا قال الإمام الحافظ ابن حجر شارح صحيح البخاري يقول: وقوله هنا حتى حزن النبي صلى الله عليه وسلم فيما بلغنا، يقول: هذا وما بعده من زيادة معمر على رواية عقيل ويونس. معمر هو الراوي عن الزهري، وعقيل ويونس كذلك الرواة عن الزهري. فهنا يظهر أن الرواة عن الزهري بعضهم أضافها وبعضهم حذفها، فتكون هي أيضا إذا من زيادة الزهري. ثم قال الحافظ كذلك: ثم إن القائل فيما بلغنا هو الزهري، ثم إن القائل فيما بلغنا هو الزهري. ومعنى الكلام أن في جملة ما وصل إلينا من خبر رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذه القصة، قال: وهو من بلاغات الزهري وليس موصولا، وهو من بلاغات الزهري وليس موصولا. إذن هذا الذي رجعه الحافظ بن حجر، وذكره كذلك الخلال وغيره، أنه من بلاغات الزهري وليس من صحيح البخاري، بل هو شيء أضافه الإمام الزهري رحمه الله تعالى، يعني زيادة في ذكر هذه الرواية أو زيادة في ذكر هذا الحديث. فدعوى إذن أن النبي فكر بالانتحار في صحيح البخاري دعوى باطلة. شبهات وردود. ثم كذلك قال أيضا الموسوي يقول: إن البخاري روى أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى وهو جنب. صلاته بأن النبي يصلي مجنبا، وهكذا ترى أن كتب الحديث فيها الغث والسمين، لا بد للأمة. وهذا لا شك أنه كذب، لم يثبت أبدا لا في البخاري ولا غيره أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى وهو جنب، ولذلك لم يعزو هذا الأمر. شبهات وردود. ادعى الكوراني أن لديه 30 إشكالا على شيخ الإسلام ابن تيمية، ولا أدري ما دخل ابن تيمية في موضوع جعفر الصادق. ولذا قلت لكم قريبا أنهم كانوا يحاولون الخروج عن الموضوع بأي صورة وأي طريقة حتى يتشتت، ولا يريدون الحديث عن جعفر الصادق رحمه الله تعالى. يقول: لدي 30 إشكالا على ابن تيمية، وأنتم تعلمون أيضا أنه قد جرت حلقات كثيرة عن ابن تيمية رحمه الله تعالى، فلما لم يذكر هذه الإشكالات في ذلك الوقت؟ إن هو إلا التخرص.
شبهات وردود. كذلك ذكروا أن الإمام جعفرا الصادق رحمه الله تعالى قضى سنوات إقامة جبرية في العراق. عندنا الإقامة الجبرية على الأئمة، قتلهم، قصر حياتهم. الإمام الصادق أطول الأئمة بعد الإمام المهدي عمرا، وبعدين صارت له ظروف في وقته، وأمير المؤمنين عليه السلام رواياته بالمئات وبالألوف عندنا ما بيعرفوها. كيف قضى سنوات جبرية في العراق؟ ما معنى هذا الكلام؟ تدرون ما معناه؟ معنى هذا الكلام أنهم يريدون أن يبرروا لماذا جميع الروايات في كتب الاثني عشرية من رواية أهل الكوفة عن جعفر، مع أن جعفرا رحمه الله تعالى مدني المولد، مدني الإقامة، مدني الوفاة، سكناه المدينة، مدينة الرسول صلى الله عليه وسلم. إذن الأصل أن تلاميذه هم أهل المدينة، هذا هو الأصل. فإن روى عنه غير أهل المدينة فإما أن يكون بزيارة كما يزور الناس المدينة فيزورونه ويرون عنه، أو بزيارة هو زارها إلى خارج المدينة فرأوه ورووا عنه. لكن أن يكون الرواة عن جعفر الصادق المدني رحمه الله تعالى كلهم من أهل الكوفة هذا شيء عجيب وشيء غريب. محمد بن مسلم، بريد بن معاوية، عبد الله بن سنان، محمد بن سنان، زرارة بن أعين، أبو بصير، جابر الجعفي، الأحول، كل الرواة التي تمتلئ كتب الشيعة برواياتهم كلهم كوفيون، وجعفر ليس كوفيا، جعفر من أهل المدينة رحمه الله تعالى، مدني المولد، مدني الحياة، مدني الإقامة، مدني الوفاة، قبره في المدينة، ما شأنه بالكوفة. ولذلك لم يجدوا مخرجا إلا أن قالوا إذن هو قضى سنوات جبرية في العراق. نحن لا ننكر أن يكون زار العراق، ولا ننكر أبدا أن يكون ذهب إلى أبي جعفر المنصور، وقد جاءت روايات أنه التقى بأبي جعفر المنصور الخليفة في ذلك الوقت. لكن أن يكون حديثه كله في العراق دون المدينة فهذا شيء غريب. ثم أي عراق؟ أبو جعفر المنصور في بغداد، فإذا كان أقام سنوات جبرية يكون عند الخليفة في بغداد، لأن يقول الخليفة هو الذي ألزمه بالبقاء في العراق، إذا في بغداد وليس في الكوفة. أو أن الخليفة يخاف منه ويأتي به إلى الكوفة عقر دار الشيعة، هذا لا يمكن أن يكون أبدا، هذا لا يفعله عاقل. فالقصد إذن أن دعوى أنه أقام سنوات جبرية في العراق تحتاج إلى دليل، ثم يحتاج دليل آخر وهو أن هذه السنوات تحدد متى، وأن هؤلاء الرواة كلهم رووا عنه في هذه السنوات. الأمر الثالث هو أن يثبتوا أن هذه الإقامة كانت في الكوفة وليست في بغداد، وكل هذا لا سبيل إليه. شبهات وردود. كذلك مما ذكر هو لعن زرارة. لعن زرارة لما قلنا إنه لعنه جعفر الصادق، فوجئنا بالقرآن يقول إنه لعنه حفاظا عليه، يعني تقية. عندنا زرارة لازم تعرفوا الأئمة كلهم كانوا مضطهدين مشردين، وكان عليهم خطر، أصحابهم كذلك. زرارة ابن أعين وجماعة آل أعين من العباقرة، أصلهم رومي وأسلموا وبزمن إلى آخره. زرارة كان له موقع مهم وكان في عليه خطر. الإمام لما يتكلم على زرارة يتكلم عليه لعن الله زرارة حتى يخلصوا من القتل، ما له علاقة فيه. بعدين هذا الكلام ضرط في لحيته، واللي ظلكم تخلوها وهنا بتجيبوها بالبلتوك وغيره. لو أن واحد قال لك ابن قيمية كان عند ابن تيمية وخرج من عنده وضرط في لحيته وقال ما أقبل منه، تقبلها؟ كل ما معقول. هذه أيضا لازم تعرف مجموع ما روي عن زرارة وتاريخ زرارة. وهذا لا شك أنه باطل، بل زرارة عندنا معاشر
أهل السنة والجماعة من الرواة